مطعم سفرة كباب بالسالمية بإدارتهم الجديدة، واللي أذهلني بجودة الأكل وطعمه، متخصص بالمشاوي والشاورما. هذه المقبلات من حمص ومتبل وثوم وسلطة والسمبوسة والكبة وورق العنب الذايب واللذيذ والتبولة التبولة، يعني عد وخربط من هالمقبلات. وهذا box المشاوي المشكلة، شيء فاخر وزاخر ومتروس، مهتمين بجودة الأكل وأسعارهم حيل حلوة. الريش تخليك تغيب من لذاذتها، والتكة نار وترفه، شغلهم معتمد. زقرت والشيش طاووق قوي وتتبيلته شيء، والعرايس يا عيني على العرايس، والكباب كذا نوع وكل نوع أحلى من الثاني. ولا تطوفك هالخبزة المبهرة، أحلى شيء تقطها بالحمص وتدوس. وعندهم شاورما لحم ودياي، اللحوم والدياي كلها fresh، وعندهم توصيل. وإذا عندك عزيمة أهل وأحباب جرب تطلب سفرة كباب. والسلام.